أسلحة أمريكية متطورة بالجملة تصل إلى المغرب في كل شهر تقريبا منذ تولي ترامب السلطة، ما جعل ميزان القوة العسكرية المغربية يتضاعف في المنطقة. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. في ظل اشتعال العالم بالحروب الترامبية ومطالبته بجعل السفن الأمريكية تمر عبر قناة السويس المصرية بدون رسوم، ومطالبته لعدة دول في الخليج العربي بضخ مئات المليارات من الدولارات في الاقتصاد الأمريكي وفرضه رسوم جمركية ضخمة على دول مثل تونس والجزائر وأغلب دول المنطقة، وجدنا ترامب وضع رسوما جمركية لا تتعدى 10% على المغرب، ثم قام بتجميدها وهي أقل نسبة للرسوم الجمركية في العالم. إضافة إلى هذا، تم منذ دخول ترامب البيت الأبيض عدة صفقات عسكرية ضخمة مع المملكة بشكل متسارع، مع دعمه لمنظمة الصحراويين من أجل السلام لتمثيل الصحراويين المغاربة بدل جبهة البوليزاريو التي لا تحظى بدعم الصحراويين أنفسهم. وبناء عليه، ما هي أهم صفقات التسليح الأمريكية الحديثة مع الجيش المغربي؟ ولماذا بدأت إدارة ترامب في هذا التوقيت في الحوار مع منظمة الصحراويين من أجل السلام بدل جبهة البوليزاريو؟ وما سر التقارب المغربي الأمريكي الواضح في ظل تصاعد التوترات الأمريكية مع أغلب دول المنطقة العربية؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الضغط على زر الإعجاب حتى أعرف عددكم. ونعود لموضوع حلقتنا. ففي مارس الماضي وأثناء حفل أقيم في قاعدة سلا الجوية قرب الرباط، وقف الجنرال مايك لانغلي قائد القيادة الأمريكية في أفريقيا مشيدا بالخطوة الجديدة التي اتخذها المغرب لتعزيز قدراته الدفاعية، وقال حينها: هذه الطائرات تمنح سلاح الجو الملكي المغربي أداة فتاكة تدعم أهدافنا الأمنية المشتركة في المنطقة. وكان المسؤول الأمريكي يشير إلى أول دفعة من مروحيات الأباتشي التي سلمتها الولايات المتحدة إلى المملكة المغربية. ولم تمضي سوى بضعة أسابيع حتى أعلنت واشنطن عن صفقة تسليح جديدة مع الرباط بعد موافقة وكالة التعاون الأمني الدفاعي الأمريكي على بيع صواريخ مضادة للطائرات من طراز ستينجر للمغرب في صفقة بلغت قيمتها 825 مليون دولار، وشملت خدمات هندسية ودعما لوجستيا وفنيا. وقد جاءت الصفقة بطلب من المغرب، وتؤكد الإدارة الأمريكية أن المملكة ستستخدم هذه الأسلحة لتحديث قواتها المسلحة وتعزيز قدراتها في الدفاع الجوي قصير المدى دون الإخلال بالتوازن العسكري الإقليمي بحسب بيان الوكالة الأمريكية. أما بخصوص ميزات هذه الصواريخ فهي من طراز FEM 92 ستينجر، وهي صواريخ أرض جو محمولة على الكتف، صممت لاعتراض الطائرات المقاتلة والمروحيات وحتى الطائرات المسيرة، رغم أن مداها لا يتجاوز 8 كيلومترات، إلا أنها مزودة بنظام توجيه بالأشعة تحت الحمراء ما يسمح لها بتتبع حرارة عوادم الطائرات المعادية بدقة عالية. وتتميز هذه الصواريخ بسرعتها الكبيرة التي تصل إلى ضعف سرعة الصوت، وخفة وزنها الذي لا يتجاوز 15 كيلوغرام، ويبلغ طولها مع وحدة الإطلاق حوالي 1.5 متر. ويحتوي كل رأس حربي على متفجرات بوزن كيلوغرام واحد، مما يسمح باستخدامها بسهولة من قبل المظليين أو حتى من داخل المروحيات. وتستخدم عدة دول هذه الصواريخ من بينها السعودية، العراق، اليابان، النرويج، وحتى إسرائيل وأوكرانيا وتركيا والولايات المتحدة نفسها.
كما أنها ليست المرة الأولى التي يقتني فيها المغرب هذه المنظومة، إذ سبق أن اشترى صواريخ ستينجر ضمن صفقة أسلحة ضخمة عام 2019 بلغت قيمتها 4.25 مليار دولار. وقال محمد الطيار الباحث في الدراسات الاستراتيجية والأمنية أن هذا الدعم ليس مرتبطا بمن يجلس على مقعد السلطة في أمريكا، فهو قرار سيادي أمريكي مرتبط أساسا بالاتفاقيات العسكرية الاستراتيجية الموقعة بين المغرب من جهة وأمريكا من جهة أخرى. هنالك إرادة واضحة لدى الولايات المتحدة لضمان التفوق العسكري المغربي في المنطقة، وتعد هذه الصفقة الجديدة أول صفقة تسليح توقع بين المغرب والولايات المتحدة خلال الولاية الثانية للرئيس دونالد ترامب، لكنها في الحقيقة تأتي كثاني صفقة كبرى خلال أقل من 6 أشهر، إذ وافقت إدارة الرئيس جو بايدن في أواخر ولايته على تزويد المغرب بقنابل ذكية صغيرة من طراز GPU 39 ومعداتها ضمن صفقة بلغت قيمتها 86 مليون دولار، ثم أعقبتها صفقة أخرى لصواريخ جو متوسطة المدى بقيمة تقترب من 88 مليون دولار. وتتميز العلاقات المغربية الأمريكية في عهد ترامب بخصوصية كبيرة، حيث لم تتردد إدارته في دعم سيادة المملكة على الصحراء المغربية. ويذكر أن ترامب نفسه هو من اتخذ قرار الاعتراف بسيادة المغرب على الإقليم سنة 2020 ضمن اتفاق ثلاثي أدى إلى تطبيع العلاقات المغربية الإسرائيلية. وعلى النقيض من ذلك لم تتراجع إدارة بايدن عن هذا القرار، وعقب قرار الاعتراف أعلنت إدارة ترامب عن توقيع صفقة تسليح ضخمة مع المغرب بقيمة مليار دولار شملت أسلحة متطورة من بينها صواريخ هيل فاير وقنابل موجهة بالليزر من طراز بافي واي، بالإضافة إلى طائرات مسيرة من طراز MK9B. ومؤخرا أكدت إدارة ترامب موقفها الداعم للمغرب في النزاع المفتعل حول الصحراء، حيث صرح وزير الخارجية الأمريكي ماركو روبيو خلال لقائه مع نظيره المغربي ناصر بوريتا مطلع إبريل الماضي أن واشنطن تجدد دعمها لمقترح الحكم الذاتي الذي قدمه المغرب كحل وحيد وعادل للنزاع، وفقا لبيان صادر عن الخارجية الأمريكية. وطبعا هذه الصفقة ستؤدي إلى تعميق هذه العلاقة. وحتى في عهد الرئيس السابق جو بايدن زار عدد من الوفود، سواء أكان يتعلق الأمر برجال الأعمال أو وفود سياسية زاروا مناطق في الصحراء المغربية، ولم يصدر من هذه الإدارة أي موقف يناقض ما تم اتخاذه في عهد ترامب، بل بالعكس لاحظنا أن بايدن تخلى عن العديد من القرارات التي اتخذت في عهد سلفه، ولم يتخذ أي قرار يتعلق بقضية الصحراء المغربية، بحكم أن هذا القرار هو قرار مرتبط بقرار سيادي للدولة، يعني في إطار علاقات استراتيجية، وهو قرار لا يتحمل التغيير بمقارنة مع قرارات أخرى. لذلك من المنتظر أن تتطور العلاقات الأمريكية مع المغرب بشكل أكثر، سواء في عهد ترامب الحالي أو من سيخلفه، لأن هذه الأمور مرتبطة بتوازنات جديدة في المنطقة. علاوة على ذلك فالتسلح المغربي الجديد يأتي وسط تصاعد التوترات الإقليمية، خاصة مع الجار الجزائر التي زادت من حدة تصعيدها مع المغرب منذ إعلان جبهة البوليزاريو إنهاء وقف إطلاق النار نهاية 2020 إثر أزمة معبر الكركرات. وتستعد الجزائر لاستلام مقاتلات سوخوي سو 57 الروسية، وهي طائرات من الجيل الخامس، مما يعزز من قدراتها الجوية بشكل ملحوظ وسط غموض يحيط بتفاصيل الطائرة، لكنه لا يخفي مكانتها المتقدمة بين أنظمة القتال الجوي في العالم. وتواصل الجزائر رفع إنفاقها العسكري بشكل استثنائي، حيث بلغت ميزانية الدفاع لعام 2025 حوالي 25 مليار دولار، مقارنة بالميزانية العسكرية المغربية
التي تعتبر تقريبا النصف، مما يعكس استمرار السباق نحو التسلح، سواء بدفع من الصراع مع المغرب أو نتيجة للتهديدات الإقليمية المتزايدة. وتعد المملكة المغربية من أبرز الشركاء العسكريين للولايات المتحدة خارج حلف الناتو، وتحظى بأولوية خاصة في الحصول على معدات الدفاع الأمريكية، كما أنها الدولة الإفريقية المستضيفة لتدريبات الأسد الإفريقي، أكبر المناورات العسكرية في المنطقة. كما أن المغرب أولى في الشهور الأخيرة اهتماما أكبر بسلاح الجو، ومن أبرز صفقات هذا المجال هو حصول المغرب على 30 مقاتلة من طراز ميراج 9000 من دولة الإمارات، حيث كانت فرنسا بوصفها الدولة المصنعة لهذه المقاتلة قد عارضت في البداية نقل هذه الطائرات، لكنها عدلت عن موقفها مؤخرا بعد تحسن العلاقات الدبلوماسية بين باريس والرباط. ومن المنتظر أن يبدأ سلاح الجو الملكي المغربي بتسلم أولى هذه الطائرات سنة 2027، وهو نفس العام الذي ستتسلم فيه الإمارات طائرات رافال 80 التي اقتنتها من فرنسا. كما يقترب المغرب من تعزيز أسطوله الجوي بعد التعاقد على سرب من مقاتلات F-16 الأمريكية المزود بنظام الحرب الإلكترونية المتطورة فايبر شيلد، وهو نظام مصمم لحماية الطائرات من التهديدات الجوية الحديثة وضمان تفوقها في ساحة المعركة، خاصة القيام بالمهام القتالية المعقدة. وحسب ما أفادت به مصادر متخصصة، فإن المغرب كان قد طلب في سنة 2023 إدماج هذا النظام الذي تنتجه شركة L3 Harris الأمريكية في 24 مقاتلة من طراز F-16. ثم أكدت وكالة التعاون الأمني الدفاعي التابعة لوزارة الدفاع الأمريكية في مايو 2024 عن بدء عملية التصنيع، وبالتالي يرتقب أن يتسلم المغرب سربه من هذه المقاتلات المدمجة بنظام فايبر شيلد أواخر العام الجاري، وهو ما سيكون نقلة نوعية في ترقية المقاتلات المغربية من هذا النوع. بالإضافة إلى ذلك، أفادت وسائل إعلام محلية بأن المغرب سيتسلم خلال الأشهر المقبلة 32 طائرة من طراز F-35 من شركة لوكهيد مارتن الأمريكية، ليصبح بذلك أول دولة أفريقية تمتلك أسطولا من هذه المقاتلات الأمريكية المتطورة من الجيل الخامس. وتعد هذه الخطوة تحولا استراتيجيا في القدرات الجوية للمملكة، مما يعزز بشكل كبير تفوقها التقني في المجال العسكري على مستوى القارة الإفريقية بأسرها. وللأمانة إلى الآن لا يوجد أي مصدر رسمي أكد هذا الخبر أو قام بنفيه، وقد يكون هذا بسبب تعثر المفاوضات بين الطرفين أو لخصائص السرية لهذه الصفقة. ويأتي هذا التحديث ضمن سياق تعاون عسكري متزايد مع دول كبرى، لا سيما الولايات المتحدة الأمريكية التي تربطها بالمغرب علاقات دبلوماسية استثنائية. وتهدف هذه الشراكة التي أبرمت إلى تحقيق مزيد من الاستقرار في المنطقة في المقام الأول، وتعزيز التنمية الإقليمية في مواجهة التهديدات المشتركة، وعلى رأسها التمدد الإيراني وأذرعه في المنطقة التي تتهم من قبل عدد من دول المنطقة بانتهاج سياسة تدخلية وعدائية تجاه جيرانها. كل هذه الصفقات الدفاعية رفعت من تصنيف المغرب من حيث القوة العسكرية لتحل هذه السنة في المرتبة 59 عالميا، وذلك وفقا لأحدث تقارير موقع Global Firepower. وقد خصصت المملكة المغربية ميزانية دفاعية لعام 2025 تبلغ 135 مليار درهم مغربي، ما يعادل 13 مليار دولار، ما يعكس التزاما واضحا من الرباط بتعزيز قدراتها العسكرية في ظل التحديات الإقليمية والدولية المتزايدة. ويشمل تقرير Global Firepower لعام 2025 تقييما ل 145 دولة، ويعتمد في تصنيفه على قدرة الدول على خوض الحروب التقليدية
برا وبحرا وجوا، مستندا إلى أكثر من 60 معيارا تشمل الموارد البشرية والتجهيزات العسكرية والقدرات الاقتصادية، إضافة إلى الموقع الجغرافي. وقد حصل المغرب على مؤشر قوة بلغ 1,1273، متقدما بذلك مركزين مقارنة بالسنة الماضية حيث حل في المرتبة 61. كما تواصل الولايات المتحدة الأمريكية تأكيد دعمها للجهود الرامية إلى إيجاد حل دائم لقضية الصحراء المغربية، في سياق يتصاعد فيه الجدل حول شرعية التمثيلية التي تدعيها جبهة البوليزاريو، التي تواصل تقديم نفسها كممثل وحيد للصحراويين. وفي موازاة ذلك تتصاعد من داخل الأقاليم الجنوبية المغربية، خصوصا من لدن شيوخ وأعيان القبائل الصحراوية التمثيلية التقليدية المعترف بها أمميا، أصوات تنادي بضرورة أن يقوم تمثيل الساكنة على إرادة حرة واختيار ديمقراطي بعيدا عن الوصاية والادعاءات التي ظلت تفرضها جبهة البوليزاريو منذ عقود، متشبثة بلقب الممثل الوحيد للصحراويين دون تفويض شعبي حقيقي ولا انتخابات ولا أي شيء. وفي هذا السياق أعاد ميشيل روبين المستشار السابق في وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون تسليط الضوء على ضرورة الاعتراف بحركة صحراويين من أجل السلام MSP باعتبارها صوتا حقيقيا للصحراويين يتجاوز الخطاب التقليدي للبوليزاريو الذي بات في نظره جزءا من الماضي تجاوزه السياق الدولي الراهن. وقال روبين في مقابلة نشرتها صحيفة ماروك يبدو أن القوى الدولية الكبرى بما فيها الأمم المتحدة، الولايات المتحدة وإسبانيا وفرنسا مدعوة إلى التعامل مع حركة الصحراويين من أجل السلام كممثل شرعي وديمقراطي للصحراوي، مضيفا أن المغرب يمكنه أن يستلهم النموذج الكردي في العراق في تسيير ملف الصحراء، ومشيرا إلى أن البوليزاريو لم تنتخب يوما من لدن الساكنة ولم تمنح الصحراويين فرصة اختيار ممثليهم بحرية. وأوضح الخبير الأمريكي أن الاعتراف الدولي بحركة صحراويين من أجل السلام، خصوصا بعد دعمها من الأمم الاشتراكية، يشكل فرصة لإعادة هيكلة تمثيلية الصحراويين على أسس ديمقراطية، لافتا الانتباه إلى قرب نهاية مهمة بعثة المينروسو، مؤكدا أن إدارة البيت الأبيض بصدد مراجعة دعمها المالي لعمليات حفظ السلام التي وصفها بغير الفعالة والموروثة عن صراعات الحرب الباردة. وتابع قائلا: إذا استمرت الأمم المتحدة في إعطاء الأولوية لمصالح بعثات مثل المينروسو على حساب الفعاليات، فإن ذلك سيعرض تمويل المنظمة الأممية برمته للخطر، مؤكدا أن مسؤولين أمميين يسارعون الخطى إلى واشنطن لمحاولة تجنب هذا المصير. وأشار روبين أيضا إلى أهمية دور شيوخ وزعماء القبائل الصحراويين، معتبرا أن إشراكهم في العملية السياسية ضروري لتحقيق حل دائم ومنسجم مع واقع الصحراء المغربية، داعيا المغرب إلى منحهم مكانة مركزية ضمن أي مشروع مستقبلي. بالتالي أمريكا تقوم بتسليح المغرب بوتيرة سريعة وتقوم بتوفير الدعم الدولي له، ما جعل عدة دول تعترف بمغربية الصحراء. ومؤخرا بدأت التوجه لاعتبار منظمة أو حركة صحراويين من أجل السلام بوصفها الهيكل القانوني والشرعي والديمقراطي الذي يمثل الصحراويين بدل جبهة البوليزاريو الشيوعية أو ذات الميول الشيوعية، والتي لا تمتلك حاضنة شعبية ولا تحظى بتأييد جل الصحراويين. بالتالي إن التوصية التي أوردها المستشار روبين بشأن ضرورة إشراك شيوخ وأعيان القبائل الصحراوية في مسلسل البحث عن الحل تكشف اعترافا صريحا بأهمية البنية الاجتماعية التقليدية في المجتمع الصحراوي، وبالدور المحوري الذي يمكن أن تضطلع به
المؤسسة القبلية في تعزيز فرص التواصل إلى تسوية قائمة على الشرعية المجتمعية والدينامية الداخلية. كما يذكر أن حركة صحراويين من أجل السلام كانت قد قدمت خلال مؤتمرها الدولي الثاني المنعقد في دكار أواخر سنة 2023 خارطة طريق جديدة تستلهم تجربة إقليم كردستان في إرساء نموذج متقدم للحكم الذاتي ضمن مقاربة سليمة للحل السياسي في الصحراء المغربية. صحيح أن العلاقات بين المغرب والولايات المتحدة الأمريكية تمتد لقرون، حيث كان المغرب أول دولة تعترف باستقلال أمريكا عام 1776، ولكن هذا البعد التاريخي تدعم بشكل واضح عبر تقارب سياسي والتعاون العسكري والاقتصادي بين البلدين، ما جعل المغرب يحصل على وضع استثنائي ومقرب من أمريكا مقارنة بأغلب الدول العربية. كما لا ننسى أن المغرب منفتح مباشرة على السواحل الأطلسية التي تمكنه من الارتباط مباشرة مع السواحل الغربية لأمريكا، وهذه ميزة أخرى لا تتمتع بها إلا موريتانيا والمغرب مقارنة ببقية الدول العربية. لهذا التاريخ والجغرافيا يلعبون دورا مهما في تحديد التحالفات الدولية لكل دولة. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا وصلت عزيزي المشاهد إلى هذا المستوى فلك تحية خاصة مني، وأراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو.